تسوي شجرة ساكورا بالغرفة بأقل التكاليف؟ هذا أكثر سؤال ينسأل إلي من 3 سنين ولحد الآن. بهذا الفيديو راح أعلمكم شلون. مبدئيا أنا ما كنت ناوية أشتغلها بيدي، لأن أول مرة اشتغلتها كان تحدي بيني وبين نفسي إنه هل راح أقدر، وفعلا قدرت. بس هالمرة كنت متعاجزة صراحة، وقررت أتواصل ويا بيجات مختصة بهالشي وأخلص من الموضوع. بس الصدمة الأسعار، 410 دولار، يعني تقريبا 580 ألف. شكو مطلية بالذهب؟ فهنا صار عندي تحدي ثاني، أسويها بيدي بس بلمسة جديدة ومختلفة عن قبل وبأقل تكلفة. هالمرة الأغصان ما راح تكون عمودية وبالزاوية وبس، راح تمشي على الحائط بشكل طبيعي أكثر وواضحة. وأول شي سويته اشتريت أغصان أشجار صناعية، لقيتهم بمحلات الورود، وسعر الغصن يطلع 9000، فأخذت اثنين. زين، وأزهار الساكورا القديمة راح استعملها أكيد، وتلقوها عند أي محل ورود صناعية، ويطلع سعر الغصن 3000. بالإضافة لهاي البسامير حستخدم حجمين، والشغل هالمرة حيكون كلش دقيق، راح أفسخ الوردات وأركبهم قطعة قطعة. وهسه نبلش نشتغلها وأخليكم. هي شجرة الساكورا ومثل ما ردتها بالضبط. وهسه صار الوقت حتى نركب ال PC، واول شي سويته بدلت ال stand القديم ب stand جديد يتحمل وزن اعلى للشاشات، واهم قطعة تنقذني دائما هو stand الوايرات، ما استغني عنه ابد. وبعد ما جهزت كل شي صار الوقت اضيف اخر اللمسات اللي وصيتهم من SHEIN، وهسه اخليكم ويا الفيديو.